نتوما هنا. المهم صباح الخير خوتي وخواتاتي، كي دايرين؟ كي داير الحال؟ بدا يوم النفسية ديالكم مزيانه. اليوم نهار جديد، vlog جديد insieme وكيف العادة. المهم اليوم معايا جوج الناس، واحد كتعرفوه وحده ما كتعرفوهاش. المهم معايا زو مول البشكيطو والبنان ديما. واش الدراري؟ And Lucy from Australia. Australia. So اليوم غندوزو النهار ديالنا insieme وكيف العادة. On y va. واليوم غنمشيو غندورو في الجبال خارج بولونيا، وغندورو في les Vespa، ماطر فيسبا. ما عمرني كنت كنتخيل شي نهار نركب على الفيسبا، ولكن اليوم جا نهار مناسب. انا وزهير غناخذ جوج ديال les Vespa وغنمشيو نتركلو في الجبال خارج بولونيا. المهم نتوما فيديو غيكون top top top. المهم نتوما غتعيشوا معنا لحظة بلحظة وثانيه بثانيه insieme وكيف العادة. On y va. وحنا دابا مريحين قهوة لا لينيا كما كنجيبكم كيف العادة، ودائما مريحين مع زهير والبسكيطه قهوة باش تمشي باش يرجع ال réseau فلوغي وواحد ال énergie واحد الحيوية باش نمشيو ندورو بالفيسبا وحنا عندنا l'énergie ولا لا؟ واش هذاك الشيء اللي كاين. المهم حنا غنشربوا القهوة ديالنا ونمشيو ان شاء الله ناخذوا الفيسبا ونمشيو ندورو insieme وكيف العادة. المهم ان شاء الله اليوم النهار غيدوز top وغتكونوا نتوما معايا، وان شاء الله غادي ندوزو النهار ديالنا زوين و insieme وكيف العادة. المهم نتلاقاو من بعد. Peace. من بعد ما شربنا القهوة ديالنا في لا لينيا في البلاصة ديالنا المعتادة، دابا غنمشيو ناخذوا les Vespa وغنمشيو نكتشفوا واحد البلاصة insieme وكيف العادة. Brother. المهم حنايا دابا في بياتسالي سان ميكيلي ان بوسكو. جينا هنايا، هذا اول كما كيقول اول tappa اللي اول بلاصة جابنا لها ال guide ديالنا. Top، كتضرب على واحد البلاصة panoramica خطيرة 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 جدا، كتضرب على المدينة كاملة. هذه احسن من سان لوكا. شوف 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 top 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 top. واحسن حاجة هي كدور بالفيسبا وكتستمتع الطريق فهمتي، كنستمتعوا insieme وكيف العادة. دابا انا راكب ولكن نتوما معايا. وتخيلوا معايا انت واقف، يعني انت واقف هنايا لهيه لهيه كيبان واحد ال torre، هذيك ال torre اللي كنوريكم ديما اللي هو ال torre ازينيل، كيبان هنا يعني واحد البانوراما واعر. المهم احنا نشوفوا insieme وكيف العادة هو هذا ال torre، ولكن من لهيه كيبان واحد الطريقة top top، ما عرفتش كيفاش ولكن top والله. كنعيشوا العالمية العالمية insieme وكيف العادة. وهذا السبيطار اللي مشينا ليه من اقدم السبيطارات اللي كاينين في بولونيا. كاين واحد ما قدم بعد هذا دار في عام 800 ميلادي، كاين واحد في تشنترو centre-ville مقدم منه. يعني تخيل معايا كيفاش هاد الناس داروا السبيطارات، كيفاش داروا العجب. حيت علاش بولونيا معروفة كيقولوا بانها هي اول يعني مدينة دارت فيها اول جامعه في العالم. حنا. حنا عارفين بان اول جامعه في العالم هي، فهمتي، هي ديال فاس القرويين، ولكن هما كيقولوا انه كجامعه معترف بها هي اللي بولونيا. يا بولونيا يعني معروفة بواحد المدينة ثقافية وفيها بزاف ديال الحوايج اللي قدام وما الى ذلك. المهم حنايا كنستمتعوا وكنستافدوا مرة مره، فهمتي، وما الى ذلك. المهم حنا غنمشيو نركبوا على الفيسبا ونمشيو نشوفوا البلاصة اللي غنمشيو ليها insieme وكيف العاده. ودابا جينا ال monumento Monte di Sabbiuno، غنشوفوا شوية l'histoire هنايا وما الى ذلك، نستافدوا كاملين. هنا بعدا غادي نشرح لكم شوية تاع l'histoire. هنا الحرب العالمية الثانية كانت واحد البلاصة مهمة في الطاليان اللي هنايا كانوا كيقتلوا la région ديال ايميليا رومانيا. La région تاع ايميليا رومانيا. كانت واحد الحرب ما بين جوج ديال بحال ديال الاحزاب، يعني partigiani والفاشيين. وال partigiani هما كانوا كيحميو الطاليان من هذوك اللي كيقولوا لهم fasciste، ال fasciste، الفاسيين كما قال عثمان. كانوا كيعذبوهم وكياخذوا منهم les informations قبل ما يقتلوهم. هما كانوا كيقتلوهم، كانوا كيجيو هنايا، كانوا كيضربوهم بالفراده وكيلوحوهم من الارض. والناس هنايا كاتبين سمياتهم. هذوك السميات معروفين. معروفين، ولكن شحال من واحد ما عرفوش les سميات ديالو، فهمتي، معذبوهم وكرفسوهم وما بقاوش كيبانوا في الوجه ديالهم وما فهمتي. وفي هذا الحيط هذا، كانوا كيقتلوهم وكانوا كيلوحوهم هنايا، كي ديرهم بحال الحيوانات. بحال الحيوانات. صافي هذا الشيء، ولكن الا بغيتو تفهموا خاصكم تجيو. شي guide هو اللي غادي يفهمكم، حيت قلنا حنا شوية من ديك l'histoire اللي عاودت لينا ال guide ديالنا، ولا لا الاخ؟ هذاك الشيء اللي كاين، وال vlog ديالي غادي يجي. جاي جاي، هو اللي جاي. في ال parco هذا Calanchi di Sabbiuno، من كتجيو مع ال guide كيجيبوا القص والعيبات، كيبقاو يتغداو هنايا واحد الوقيته ومن بعد كيكملوا ال tour ديالهم. Top بلاصة ما فيهاش touristes بزاف، كتحس بواحد الراحة وكتحس بالطبيعه، الطبيعة ما احلاها. ودابا غنمشيو سان لوكا insieme وكيف العادة. Okay، حنا جينا سان لوكا، درنا تصويرات العيبات وما الى سان لوكا كنجيو لها اصلا ديما. غنتحركوا دابا centre ville، نتلاقاو في centre ville. المهم جا ال tour ديال اليوم سالا، حطينا les Vespa في الكراج. The stop, how was it? Amazing. Yeah, did you like it? Incredible, so much. So much. الدراري والله تلا جيتو لبولونيا، اما عيطوا على عثمان ولا عيطوا عليا نقول لكم كاع l'adresse ونقول لكم فين تمشيو مع من تهضروا، ولا جيتو مشيتو عندهم غادي يديروا لكم ان شاء الله شي حاجة bon prix. ندوزو نكملوا ديال النهار ديالنا insieme وكيف العادة. كنبغيو نشكروا فرانشيسكا ال guide ديالنا اللي دوراتنا بولونيا وطلعتنا الجبال وشفنا بلايص top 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 بزاف. والله كنشكروها لانه وراتنا وعاودت لنا قصص التاريخ شوية باش نستافدوا insieme وكيف العادة. كنشكروا ترافيلو، ولا خصاتكم شي info شي لعيبة بغيتو تكريو اللي جيتو بولونيا بغيتو تكريو les Vespa، المهم كتبوا لي في ال privé سواء في انستغرام سواء في فيسبوك ونعطيكم جميع les infos، وهذا ما كان. المهم حنا. المهم حنا غنمشيو نكملوا النهار ديالنا insieme. So من بعد سيدي رجعنا سيدي نعمس، رجعنا حطينا les vespetti، قلنا لوسي arrivederci hasta luego، مشينا تغدينا وشبعنا وارتاحينا وشربنا القهوة. اليوم قلنا واش كلنا؟ اش كلنا؟ واحد الطاجين والزوف عثمان، وشربنا قهوة وارتاحينا وخرجنا. دابا غنمشيو ان شاء الله لل piazza، وبقى عندنا واحد الماكينة، وعندنا واحد الماكينة. المهم هاد الماكينة هادي ان شاء الله vlog واحد المبادرة من هنا للقدام. المهم خليكم دابا غادي نتقطعوا بها وسط البلاصة ونشربوا مونادا وداك الشيء. المهم خلينا نكملوا ال vlog ديالنا والنهار ديالنا insieme. واللي بغيت نقول بان الركبة في الفيسبا صراحة كتطلع وليك المنظر وليك العالمية ترى top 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 والله. شوفوا كاع التصاور في الفيديو كامل في المزيكا وكلشي، والله حتى top. ولا جيتو لبولونيا خاصكم، هو كيتقام شوية غالي، هو كيتقام شوية غالية القضية، ولكن عندكم واحد النص نهار غتعقلوا عليه حياتكم كاملة. والله حتى عرفتي ال top، اقسم لكم يمينا حتى من كتطلع في الفيسبا وكتطلع في الجبال وكتشوف هذيك الطبيعة العالمية، والله حتى العالمية. والدراري حنا نبركو هنايا نتراكاو وغادي نكتبوا شي لعيبات وغتشوفوا كاملين في ال vlog. المهم خلقوها الدراري، جينا ريحنا هنا في piazza الموناضه ديالنا، احسن لقيتها ولا احسن بلاصة تقدروا فهمتي من غير سان لوكا وسان ميكيلي، سان ميكيلي ان بوسكو وسان لوكا اللي تقدروا فهمتي تستمتعوا بالغروب ديال الشمس. كاين حتى فهمتي بياتسا ماجوري، فهمتي تقدروا تجيو بال drink ديالكم مزيكا وتجيبوا معاكم هاد العيبه هادي داكتيلو وتكتبوا فهمتي، تكتبوا كاع داكشي اللي قلت لكم بحال هكا، قلت لكم كاع داكشي اللي عندكم هنايا تكتبوا. دابا رايح انا وياه كنحب الدراري صافي خليوني نكتب صافي. No à parte الضحك، الدراري ملي كنكون مريح انا وياه فهمتي كنخرجوا كاع ما افكار والله كيخرجوا. غنقول لكم واحد الحاجة الدراري، نقول لكم واحد الحاجة غادي تستافدوا مني هاد المرة، واخا ما كنهضرش العربية مزيان. دبروا شي عشير ديالكم positif 100%، كاين الحوار بيناتكم، وواحد كياخذ منكم افكار وانتم كتعطيو افكار، تبادل الافكار اللي في الاخر كتخرج شي فكرة، واحد الفكرة top. قبيلة كنا كنهضروا انا وياه في القهوة، كنا خارجين جاتني واحد الفكرة غادي يديرها لكم واحد الفيديو كما قلت لكم انا واحد السيمانة الجاية نقدر ندير الفيديو انا وياه وصافي. دبروا على شي واحد positif بحالكم مع الحوار، ماشي واحد كيبارك وكتلعبوا التنس في راس الدرب ولا في القهوة ولا فهمت. المهم كما قلت فهمتي مريح انا كنديروا brainstorming، خرجوا ما في العقول. وهنايا كما شفتوا يعني هنايا بياتسا ماجوري كما كتشوفوا هنايا مريحين مريلاكسين، ندوزو في النهار ديالنا وكنستمتعوا بالنهار ديالنا insieme. وكيف العادة on y va no on y va كتكون الصباح كلش بالعشيه، بالعشيه كتكون insieme arrivederci. No باقا ما arrivederci، باقا تا من بعد arrivederci لواحد العباد تا من بعد arrivederci. دابا غنستمتعوا بالوقيته ديالنا. هما هنا واش الدراري؟ المهم الدراري النهار داز بخير ولا خير، شطنا ضحكنا insieme. وكيف العادة كنشكروا اول حاجة كنشكر ترافيل هو اللي بلا بهم ما كناش غنركبوا على الفيسبات وما كناش غنمشيو نطلعوا سان ميكيلي ان بوسكو، سان ميكيلي ان بوسكو، سان لوكا، سان لوكا لا سان لوكا كنطلعوا لها ديما، سان ميكيل ما طلعنا لها، ولكن حتى سابيونو ما طلعنا، سابيونو سابيونو البلاصة سابيونو top top هذيك فين في الاخرين قتلوا هذوك وانتم عارفين القصة وما الى ذلك، القصة اللي عاود لكم زهير وعاونتو شوية صافي وكملنا القصة. الحمد لله دوزنا النهار ضاحكين ناشطين مع زهير مول بشكيطو البنان ومع. ولكن بغيت نسولك عثمان، Dimmi pure، كيفاش ما كتحشمش انت كتهضر قدام الناس قدام الكاميرا؟ هذاك الشيء كيجي يعني عفوي، يعني كيجي تلقائي. هادشي كديرو على ال fan ديالك، العائلة ديالي، العائلة ديالي. ايوا تهلاو فيها الدراري، تهلاو فيها، علاش هو كيصور قدام الناس والناس كتصعبوا واش مسطي، والله ما نكذب عليكم الناس كدوز وكتصعبوا هو كيهضر قدام. دابا ملي كنكون مع انايا فهمتي كتجي normal عادي، ولكن تخيلوا واحد كيدور مع كاميرا وكيهضر بوحدو، تقولوا هذا واش هرب ليه ولا شنو؟ وين يشجعوا وهاد الفيديو بارطاجيو الدراري هاد المرة، والله تا بارطاجيو هاد الفيديو ولا شي يستاهل، والله ما نكذب عليكم. كما كنت. كنشكر زهير، كنشكر لوسي اللي صورات بزاف ديال اللقطات، كنشكرها. كما كنقول يعني ديروا دوك الحوايج اللي عزاز عليكم ديروهم، وخرجوا من ال comfort zone، جربوا شي حوايج جداد كما جربنا اليوم حنا les Vespa، ما عمرنا كنا كنتخيلوا راه ما جربناهم، كنركبوا على ال Vespa ونمشيو بهم الجبل والعالميه يعني فهمتي. تيقوا في ريوسكم، وديما عندكم واحد الفكرة هنايا شدوها حطوها في الفعل من الاخر، ما تخليش فكرة عندك وتقول لا حقا نتسنى حتى الوقت المناسب عاد باش نديرها. توصل هنا واحد 5 ايام تقول غتندم، انا درت هذيك الفكرة وخدمت، غتندم. شد هذيك الفكرة وحطها في الفعل، وبالتوفيق ان شاء الله، وربي غيسر لك العباد كما كنقول. واللي اول مرة كيتفرج في هذا العبد الضعيف عثمان كلفاوي ما ينساش يتابونا ويدوز عندنا ال groupe ديالنا اللي هو عثمان كلفاوي فاميليا / خلقنا لوني. المهم الدراري دوزوا عندي في انستغرام، انستغرام يخليه ليكم، دوزوا عندي، هذا هو الانستغرام ديالو ديما live واش مول البسكيطه ولا اللي بغيتو، فهمتي. المهم راه ال vlog جاي، راه على بالكم كلشي هو اللي غادي vlog غدا. الدراري vlog جديد، الدراري vlog جديد، الدراري vlog جديد خاصكم تتفرجوا فيه. دعم والتشجيع هبال الدراري، فهمتي. نوريكم الفلوغات ديال شوف بلاتي الدراري شجعوا لي زهير حيت هو اللي غادي يفلوغي ال vlog الاخر ديال السيمانة. في les commentaires شجعوا لي باش تكون عنده ديك الطاقة، عطيوه لك الطاقة ديالكم، عطيوها لي وشجعوه في les commentaires. المهم ان شاء الله غنلقى ال commentaire ديالكم واحد بواحد ان شاء الله. عجبكم ال vlog ما تنساوش ديروا لي like وتبارطاجيو مع صحابكم، غتكون شي حاجة top top top. وكنكم دائما ايجابيين وخليكم دائما متفائلين، القادم احلى. Arrivederci، peace.